صباح الخير او مساء الخير عليكم، اخباركم ايه؟ وحشتوني. انا مروه يحيى، انا ميك اب ارتست مصريه، والنهارده المفروض ان انا اقول لكم ان احنا هنعمل اللوك ده مع بعض، ولكن فيديو النهارده هو ريفيو كامل شامل عن مستعدين تاتا النهارده ريفيو على باليت هدى بيوتي الجديده، وهي اسمها ميركوري ريتروجريد. طيب قبل بس ما ابتدي في ريفيو الباليت، مين بيسرق عربيه دلوقتي؟ مين؟ قبل بس ما اتكلم على الباليت وقبل ما ابتدي في ريفيو، الفيديو ده هو اول فيديو ليا على اليوتيوب يكون ريفيو، وانتم ما شفتوش قبل كده فيديو ليا كامل مخصص لريفيو على منتج مكياج معين. هو المنتج الوحيد اللي طلع عليا بعد ما ابتديت القناه وكان نفسي فعلا ان انا اشوفه واعمل ريفيو عنه هو باليت هدى بيوتي الجديده. انتم ما تعرفونيش في ريفيو، انا لما باجي اعمل ريفيو بيسرقوا العربيه تاني. شكرا. انا لما باجي بعمل ريفيو شامل مفصص في كل حاجه، من اول الباكجينج للالوان، الملمس بتاعها، البلاند بتاعها، قصتها، سعرها، وزنها، كل حاجه بجيبها لك في ريفيو. تخرجي من عندي من الفيديو تكوني عارفه اذا كنتي هتشتريها ولا لا من الاخر. طيب انا عارفه ان انا متاخره شويه في الريفيو ده، هي الباليت طالعه بقالها اسبوعين مثلا، بس انا كنت مسافره وهي وصلتني، وانا متعوده ان انا عشان ادي رايي في منتج او في باليت او وات ايفر لازم اجربه الاول. فانا متعوده ان انا اخد وقتي شويه في التجربه علشان لما اطلع اتكلم عنها واقول رايي يبقى رايي نابع عن تجربه. برضو متعوده ان أنا لازم اشوف الناس اتكلمت عنها ازاي، قبلتها ما قبلتهاش. فدخلت على اليوتيوب كتبت The new Huda Beauty Palette Mercury Retrograde Review Swatches، الكلام ده كله. لقيت كل الفيديوهات اللي طلعالي فيديوهات ناس أجانب، كتبتها بالعربي علشان يطلع لي ناس عرب عاملينها، ما طلعليش أي ريفيو عربي عليها. فدي حاجة ضايقتني بصراحة، واللي طلع لي ناس عاملين بيها اللوك. طب فين الريفيو يا جماعه؟ فين ان الناس تفهم الالوان حلوه ولا وحشه، السواتشز بكام، قصتها ايه؟ فين الريفيو بتاعها؟ ما لقيتش اي حد عامل ريفيو عنها. فدي حاجه من الحاجات اللي كانت بتضايقني جدا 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 على اليوتيوب، ان انا كل حاجه بناخدها من الاجانب، انا مش لاقيه حد عربي اتفرج عليه ويقول لي الريفيو بتاعها، يقول لي شرح مفصل عنها زي ما بنشوف مع الاجانب. فانا النهارده جايه لكم علشان اعمل الريفيو عنها، والريفيو هيكون مفصل زي ما انا متعوده. علشان اشتري حاجه استثمر فلوسي فيها لازم اعرف كل تفصيله عنها، ولازم اعرف الحلو والوحش ويبقى ليا قرار. فانا النهارده جايه اقول لكم الريفيو بتاع باليت هدى بيوتي الجديد. طيب اول حاجه الباليت طبعا شيك جدا جدا جدا. الباليت بلاستيك، هي نفس حجم الباليتس بتاعت هدى بيوتي. اقول لكم وزنها هي 16 جرام، وهدى بيوتي منزلاها بسعر $72. نفتح الباليت من جوه هنلاقي الالوان دي. الباليت تصنف ان هي باليت الوانها هاديه بهتانه شويه، ما فيهاش الوان مطرقعه احمر واصفر والكلام ده. لما عملت عليها سيرش طلع لي ان هدى بيوتي قعدت تشتغل على الباليت دي من سنتين، وان دل عن شيء يدل على ان هدى بيوتي وهي بتعمل الباليت دي كانت مركزه كويس قوي، هي تطلع حاجه بيرفكت بمعنى الكلمه بيرفكت، ايش فيها اي حاجه صغيره سلبيه، او البلاند بتاعها يبقى مش عارف ايه، او الوانها تبقى ايه. كانت مركزه انها تطلع حاجه ممتازه، ويعتبر زي ما هي قالت احسن باليت على الاطلاق من هدى بيوتي زي ما هي مسميه التايتل بتاعها. ولما حبت ان هي تطلعها او تظهرها للعالم، حبت انها تركز على الباليت دي بشكل مكثف لدرجه ان الاكونت بتاعها اللي بتعلن عنه طبعا عن اجدد المنتجات اللي هي نزلتها او في خطوه في حياتها جديده بتشير فيه شغل المتابعين بتوعها، ده كان عليه 14400 بوست. انتوا متخيلين الرقم؟ 14400 بوست شالتهم تماما. في يوم ما دخلنا على الاكونت بتاعها لقينا الاكونت بتاعها فاضي تماما عن انستجرام. شالت كل الفيديوز اللي كانت مشيراها مع الناس، من ضمنهم الفيديو بتاعي، علشان تركز بس على
الأستاذة. فتصوروا الأكاونت اللي كان عليه 14400 بوست بقى عليه 336 بوست بس. مسحت تاريخها، مسحت كل حاجة هي عملتها، مسحت أي حاجة الناس عملتها علشان تركز بس على الباليت دي. وبعد كده ابتدت إنها تنزل كل الحملات الدعائية وكل الثيمز اللي هي عاملاها وكل الأشخاص اللي هي مجسداها علشان تعمل الحملة الدعائية للباليت دي. كان همها كله إن الباليت دي تبقى أكتر باليت مشهورة عالميا، وحلمها اتحقق على ما اظن هي اشهر باليت. خشوا على الانستجرام ولا اليوتيوب اكتبوا ميركوري ريتروجريد باليت، هيطلع لكم كميه ريفيوز، هيطلع لكم كميه ناس بتشكر فيها، هيطلع لكم كميه توتوريالز رهيبه. فانا حبيت ان انا اجربها، وحبيت ان انا اعمل لكم ريفيو، حبيت ان انا احكي لكم قصه وراها. فخلونا بقى كده نفتحها ونشوف الالوان ونشوف المجهود اللي هي بذلته ده هل يستحق، هل الباليت فعلا حلوه ولا للاسف اللي عملته ده كله كان على الفاضي. ده كلامي على الموضوع بشكل عام. تعالوا بقى نخش بشكل خاص في الالوان. دي الباليت من جوه، هي دي الالوان بتاعتها. هعمل لكم سواتشز دلوقتي عشان اللي مش عارف يعني ايه سواتشز ان انا اخد اللون واوري لكم شكله على الايد من مره واحده، قطع مفرود طلع لون ما طلعش، هو ده السواتشز، وهو من هنا بيجي الريفيو بتاع الباليت. فيلا بينا نتنقل على المرحله الثانيه وهي السواتشز. بمناسبة طبعا ان هدى بيوتي عراقية، فانا حابة بس اخد ثانيتين من وقتكم ان انا بوجه الكلمتين دول لاهل العراق. ربنا معاكم، قلبي وروحي معاكم بجد، ربنا معاكم، ربنا يعديها على الف خير يا رب. ترجع لكم بلدكم وترجع لكم ارضكم وتباتوا فيها سالمين غانمين. يا ريت اقدر اعمل اكتر من كده، يا ريت كان في ايدي حاجه اقدر اقدمها لكل متابعين من العراق والوطن العربي عامه، سوريا ولبنان، كل اللي بيحصل فيها. فبجد قلبي معاكم وربنا يعديها بالف خير. نتنقل على المرحله الثانيه وهي السواتشز. طيب انا هبتدي هاخد كده الصف ده تمام، وبعد كده هاخد الصف الثاني، وبعد كده هاخد الصف الثالث. تفتكروا ان انا هعمل سبوتشز على ايدي؟ لا طبعا مش هعمل لكم كده بقى واعمل السبوتش هنا لا، دي كل ما امتلكها، وهي دي اصلا جزء مش هيكفي ابدا السبوتشز. فهنعمل فين؟ هنعمل على وشي. يس هنعمل على وشي وانا حاطه الميك اب. يلا بينا. اول لون، تاني لون، حد يكلمني على البيجمنت. تالت لون موفي شيمر. قلبي صدمة عمري. ايه ده؟ انتوا شايفين يا جماعة؟ اللون اللي بعده. انا فخورة بالباليت دي، انا مروة يحيى مليش علاقة خالص، فخورة بالباليت دي. اللي بعده، انا عايزة اعمل لوك بدول بس. يعني انا طول عمري ماليش قوي في الكول تونز، ولكن الباليت دي غيرت لي رأيي. ده كده اول صف. تاني صف اغلبيته مات، ده اول لون في الصف التاني. انتوا عندكم فكرة الالوان المات قد ايه صعب ان هي تتعمل سواتش كده ناعمة وسلسة؟ ده لون روز جولد يجنن. الالوان رهيبة اكتر، يعني انا دلوقتي جالي 30,000 فكرة لوك بالالوان دي، بس انا ما خلصتش نص الباليت. يا قلبي البيج ممكن هو اكتر واحد ما يبانش لانه قريب من درجة بشرتي. في بقى لون يا عبد الصمد بجد تحفة. سو عبد الصمد يا جماعة ده يستخدم في ايه؟ ده يستخدم في كل حاجة، ده احنا ممكن ناكله عادي ما عنديش مشكلة. كده انا بقى خلصت الستة اللي في الصف التاني. نبتدي في الصف التالت. ده اغمق لون في الباليت. اللي بعديها لون ده مارون شوية، يعني الأجانب بيقولوا عليه في الريفيوز اللي اتفرجت عليها بيقولوا عليه واين كولر، لون الواين الخمر. احنا عندنا يعني بنقول انه ده لون الكركدي عادي يعني. ده كركدي حلو قوي بعد كده اللون من الألوان اللي أنا مستخدمها على عينيا. شايفين الألوان؟
وانا المساحه عندي خلصت، ولكن الباليتس لسه فيها لونين. وشي خلص يا اولادي. ده نحطه كهايلايتر، انا ما عنديش مشكله انه يتحط هنا، يعني هو مكانه مناسب هنا. شايفين اللون الجولد؟ بيور جولد، اللون الاخير في الباليت، وانا حزينه ان انا وشي والباليت خلصوا. لون جولد برضو ولكن نحاسي شويه، اغمق شويه من ده، يعني انا بالنسبه لي ده احلى. هي دي الوان الباليت، دي السواتشز. هنتنقل للمرحله الثالثه وهي رأيي فيها ان انا عمري في حياتي ما شفت باليت كل الالوان فيها الماتيريال بتاعتها تكون كويسه، بمعنى ان لازم يكون كل الالوان حلوه ما عدا لونين 3 بيقطعوا، ما بيطلعوش الصبغه بتاعت اللون قويه، مش حلوين اصلا. لازم يكون في حاجه. دي الباليت الوحيده اللي كل الالوان حلوه. فكره ان هي تحط كذا نوع من الاي شادو في باليت واحده حلوه، اللي هي الالوان المات خالص، في شيمر زي دولت اللي هم فيهم لمعه بسيطه، فيهم فويلد وفيهم جلاتر اي شادو، يعني 4 انواع من الاي شادوز في باليت واحده. بجد تغنيني عن ان انا احط فوقيهم جلاتر، او اللي انا اكون عايزه اللوك يبوب شويه بحط جلاتر، انتوا عارفيني. وده كان رايي البسيط المتواضع في الباليت. طبعا كل اللي عندي هيسالوني جايباها منين يا مروه؟ جايباها من اوريجينال ميك اب فور يو. هيطلع لكم دلوقتي الاكونت بتاعها. ده اكونت يا بنات على الانستجرام، وعلى الفيسبوك جروب برضو اسمه اوريجينال ميك اب فور يو. الاونر بتاعها بنت اسمها شيماء، في منتهى الاحترام، انا ذكراها في الفيديو اللي قبل كده. جايبه منها حاجات كتير قوي استخدمتها في الفيديو دي، جايبه منها الباليت، وجايبه منها الايلاينر، وجايبه منها الكونسيلر بتاع بورن ذس واي هتشوفوه دلوقتي. جايبه منها الحاجات كلها اللي مستخدماها في الفيديو اللي فات. بجد تجنن، عندها هاي اند وعندها دراج ستور. اللي حابب يشتري من شيماء هسيب لكم اللينك بتاعها تحت على ضمانتي. هتاخدي معامله محترمه، هتاخدي اسعار مفيش زيها، اسعارها ممتازه. وطبعا برودكتس تجنن. هي من طنطا لبنات طنطا، يا بختكم. ولكن هي بتشحن في كل المحافظات في مصر. والبنات حبايب قلبي اللي بيتابعوني من بره مصر، الوطن العربي، شيماء على ما اظن عندها شحن دولي برضو. ادخلوا اسالوها، هسيب لكم تحت تاني اللينك الانستجرام والفيسبوك، ادخلوا عليها وقولوا لها ان انتوا جايين من مروه يحيى. وهو ده كان اول ريفيو ليا على التشانل. يا رب يكون الريفيو عجبكم، ولو عجبتك نوعيه الفيديوز دي اكتبي لي تحت ان انت حابه ان انا اعمل لكم ريفيو على اي حاجه جديده تطلع، ما عنديش اي مشكله خالص. ولو عجبك برضو الفيديو ده وفهمتي مني، يا ريت تعملي اشتراك في القناه وتكتبي لي كومنت وتعملي لي لايك على الفيديو. ويلا بينا نتنقل للمرحله الرابعه في الفيديو. اتفضلوا معايا. يلا. طيب خلوني اقول لكم الاول انا عملت ايه. انا عملت حواجبي اول حاجه زي ما احنا متعودين في كل فيديو والله. واللي متابعني جديد هيلاقي هنا في لينك هحطه له، اللينك ده ادخلي عليه هتلاقيني شرحه لك الحواجب بالتفاصيل الرسمه دي. اللينسز بتاعتي النهارده هي ديسيو، اسمها ريبال جراي. حتى حوالين عيني اوبا حتى حوالين عيني ميبلين ايج ريوايند كونسيلر الاول علشان اهيئ العين للشادو، وحط على شفايفي زبده كاكاو من ذا بادي شوب. ودلوقتي هستخدم اول حاجه الدرجه دي بفرشه من دايموندز لاند، فرشه البلند الكبيره، وهاخد اللون احطه في الكريس. هنحط اللون في الكريس ونبلند اللون يهبل. اوكي، اول لون ما عملش اي فول اوتس خالص، مفيش فول اوتس نهائي. بعد كده هاخد اللون ده وهنحطه على الكريس بفرشة من جيسب رقمها 227 مبططة. شايفينها مبططة ازاي؟ هي بلند بس مبططة. ارجع للفرشة الاولانية وادمج اطراف اللون اللي انا لسه حاطاه. سو فار لحد دلوقتي مفيش اي فول اوتس نزلت. فول اوتس يا بنات يعني تطاير الاي شادو. باقي الاي شادو انت بتاخدي بالفرشه تيجي تحطي هنا تلاقي الاي شادو واقع تحت عينك. لحد دلوقتي مفيش اي فول اوتس نزلت نهائي. هاخد بقى فرشه فلات من دايموندز لاند برضو، واخد نفس اللون اللي انا كنت مستخدماه هنا واحطه قدام.
بعد كده هاخد اللون الغامق ده واحطه على اللون اللي انا حطيته في اول نص العين بس عشان اغمقه اكتر، عايزاه يبقى موف غامق. ايوه كده. ارجع بفرشة البلاند وادمج اطرافه بس. تمام، شايفين الشكل هيبقى كده. اوكي، اللون التالت برضو مفهوش اي فول اوتس. وكده يبقى انا جربت 3 الوان من الالوان المات اللي ما فيهاش اي لمعه خالص. ال3 الوان يجننوا. هنتنقل بقى على الالوان الشمر والميتاليك والفويلد. اول لون هاخده من الالوان الشمر هو اللون ده اللي على روز شويه. بصوا انا بعمل كده عشان احاول اوريهولكوا. على روز في سنه بسيطه موف، في سنه طوبي. تقدريش تمسكي له، ده جمال الوان هدى بيوتي. تقدريش تمسكي للون لون معين. وبنفس الفرشه الفلات هاخد اللون وابتدي هاي كولر. نقعد كويس بقى كده ونبتدي. انتوا شايفين اللي انا شايفينه؟ وضع طبيعي الالوان الشمر في اي باليت بتطلع احسن بالصوابع. يعني بتاخدي بصباعك اللون تلاقيه بيطلع احسن بكتير. بالفرشه ما بيطلعش قد كده. عايزه اقول لكم ان النتيجه اللي انتوا شايفينها دي هي النتيجه اللي لما تاخدي اللون بالصوابع طالعه بالفرشه. فتعالوا نجرب بقى الصباع. الوان ناعمه بطريقه مبالغ فيها. يجنن. طبعا ابتدى يكون في حبه فول اوتس، وده وضع طبيعي جدا مع الالوان الشمر. بيكون فول اوتس اكتر من كده بامانه. انا بحط اللون الروزي الموفي ده على الجزء الغامق اللي انا عملته في الاي شادو اللي هو لحد نص العين بس. اخد الفرشه الصغنوني نوني دي من جيسب رقمها 304، وهاخد اللون الروز الفاتح ده خالص احطه في الانر كورنرز. ادخله جوه شويه، يعني بصوا باخده كده ووزعه على فوق وعلى جوه. تاني لون شمر منزلش اي فول اوتس خالص. بعد كده بنفس الفرشة الفلات بتاعتنا اللي احنا استخدمنا بيها اللون الروز هنحط اللون الموفي ده شوية. هحطه جنب اللون الروز في سنتر العين يعتبر. بصوا انا بحاول استخدم اكتر عدد من الدرجات بحاول استخدم اكتر عدد من الدرجات في الباليت علشان تشوفوا كل مميزاتها وعيوبها وكل الالوان والالوان بتندمج ازاي. فانا هعمل لوك كولرفول بطريقه مرعبه. تالت لون شمر، خامس لون توتال. ما عملش فول اوتس كتير برضو، حاجه بسيطه قوي يعني. او بوب اوف كولر. ده احنا لسه هنعمل بوب اوف كولر اكتر واكتر. اوكي، بعد كده هاخد اللون اللي يجنن ده. طبعا الاربع الوان دولت هما السبوت بتاع الباليت كلها، دولت اللي عليهم الفوكس، دولت اللي هدى بيوتي ركزت عليهم جدا. فانا لازم استخدم اتليست 3 منهم. فاحنا استخدمنا ده وهنستخدم ده ودلوقتي هستخدم ده. قلبي. اللون ده محتاج العين كلها يتعمل بيه والله العظيم. هدخله شوية على الموف. بصوا عمل فول اوتس حاجة بسيطة برضو. اول مرة احط لون جلاتري في اخر العين، وحبيت كلش حبيت قوي. اقولها لكم بكل لغات العالم العربي بجد. حبيت كلش حبيت جدا، حبيت قوي. وبعد كده هاخد اللون ده بقى الفظيع المريع ده، واحط بقى اللون اللي بيلمع ده على نص العين بالظبط. بصوا دمج لي الالوان وفي نفس الوقت عمل في العين. يعني بصوا الفرق ما بين دي ودي. يا الله،
طبعا مش بعمل لكم ان انتوا تخرجوا بيه، انا بحاول قدر الامكان ان انا استخدم اكبر عدد من الالوان في الباليت عشان تشوفوا تاثيرها على العين. استخدمين كده لحد دلوقتي 7 الوان. نيجي بقى لتحت العين. انا جعانه قوي، تاكل هوم ميد زلابيا. اتفضلوا معايا. اخس امتى بقى؟ نعمل دايت امتى والله؟ احكولي على عيش ايه للزلابيا. تفضلوا كده تاكلوا منها ما تحسوش، وفجأة تلاقوه على الميزان انتوا تخنانين 7 كيلو، تقولوا ايه ده من ايه؟ من الزلابيا. كرانشي وكريسبي ومويستي وجوسي. مسكرة، السكر بتاعها كده يضرب في النافوخ، تصحي كده 3 ايام، تبقي قاعدة كده 3 ايام مش فاهمة في ايه. مش هخلص اللوك. I need سكريات in my life والله العظيم. اوكي كفاية. بعد كده هاخد قلم من Forever 52 الازرق، درجته F 527، واحطه في الووتر لاين جوه عينيا وتحت عينيا بالكامل. لقيت ان انا احط ازرق تحت عينيا عشان حابه احط عليه اللون ده فيظهر لونه اكتر ويعمل pop of color برضه في عينيا. الالوان الطاغيه على الباليت هي الالوان الشيمر والفويلد والجلاتر، فكان لازم اللوك اللي انا اعمله يبين لكم ان الالوان الطاغيه على العين هي الالوان دي. وهاخد اللون الابيض ده احطه تحت حواجبي بنفس الفرشه اللي حطيت بيها بنفس الفرشه اللي حطيت بيها الانر كورنر اللي هنا. استنوا بس عشان نشوف بس اللي احنا فيه ده بقى ايه. اللوك ده هسميه جلاتر، اللوك ده هسميه لمعه، اللوك ده هسميه لمعه حياتي، جليتر مستقبلي. ايه يا جماعه؟ ايه يا هدى؟ ايه هنعمل اكتر من كده بجد. هرجع الفرشه بسرعه البلند دي وابلند هنا، تبقى كل حاجه مدمجه مع بعض. اخبار جليتر حياتي ايه يا ولاد؟ النهارده من ضمن الحاجات اللي هستخدمها هو ايلاينر هدى بيوتي. كل اللي اعرفه عنه ان هو سواده فاحم، ولكن انا لسه ما جربتوش للدرجه، ما جربتوش ان انا اقول لكم ريفيو عليه. اوكي، هو بيجيلك ريشه رفيعه زي دي هرسم بيها، ريشته حلوه قوي. عاده اي ايلاينر ليكويد سائل بريشه ريشته بتبقى تحدي بالنسبه لي، يعني الريشه بتبقى مايعه قوي، طريه طويله رفيعه. اما ريشه الايلاينر دي فهي ما بين الديب لاينر والريشه الطريه، ما بينهم، يعني واخده مواصفات الريشه الطريه في ان هي ريشه ورفيعه وطريه شويه في ان انت تقدري تتحكمي بيها، وما بين الديب لاينر البنات بتستسهله لان سنه بيبقى ناشف وبيبقى جامد معاكي فبتعرفي ترسمي، بس المشكله انه بيطلع معاكي تخين، فكل ما تبعدي عن العين كل ما تحكمك يقل، كل ما تقربي لي الريشه من العين كل ما تحكمك يزيد. فبصوا الرفع وبصوا الجمال، بصوا سواده، ريشته تجنن، الابليكيتور بتاعته حلوه قوي، سواده فظيع. انا عمري ما رسمت ايلاينر بالسهوله دي، عمري. انا مش هرتاح الا لما اخلص طبق الزلابيه، انا عارفه والله. بروق بقى، بستغل ان انا باكل وبكده بروق. هاخد سماش بوكس فوتو فينش برايمر ووتر ارطب بيه بشرتي. هاخد فاونديشن ويت ان وايلد درجه سوفت بيج. طيب انا هحطه وادمجه وارجع لكم تاني. سوف نكتفي بهذا القدر من الفاونديشن. هستخدم بقى دلوقتي كونسيلر بورن ذس واي من براند تو فيزد درجه فانيليا. ما اقدرش يا جماعه والله، حاولت استخدم حاجات تانية ما قدرتش بصراحه. احلى بودر في العالم. يعني ثبت تحت عيني، نثبت باقي الوجه باللوز باودر. هستخدم دلوقتي برونزر من بنفيت، هولا برونزر. هدفي الجزء ده برضو شويه عشان في واحده كتبت لي في الكومنتس مروه انتي سمنانه. جيتي على الجرح قوي والله العظيم. لا وباكل زلابيا في الفيديو، شفتوا
هنعمل دايت يا ولاد. حطينا بلاش، خدت الدرجة دي من باليت اوفرا، وحطينا بلاش. ودلوقتي هنحط هايلايتر من ذا بالم من ماري لو. التو فيديوز اللي فاتوا الناس كتبوا لي كومنتس قالوا لي وانتي مش حاطه الهايلايتر قصد ولا انتي نسيتي؟ لا قصد. انا ما بحبش الهايلايتر على فكره في 3/4 اللوكس، ومش اي لوك حط معاه هايلايتر وخلاص. اما اللوك ده فهو اوريدي فايبرنت وجليترز وحوار، فلازم احط هايلايتر. لكن التو لوكس اللي فاتوا ما كانش لازم، وما حطيتش وما حبيتش ان انا احطه. حبيت اللوك وهو مش محطوط عليه هايلايتر. انا رجعت وحطيت الرموش. دي رموش رقم 8 من تاشي لاشي من بسنت احمد. ودلوقتي وقت الشفايف. انا عايزه التركيز كله يبقى على العين في اللوك ده، فانا في الشفايف هحطها نود تماما. هاخد اللون البيج الفاتح ده من باليت انستازيا. بعد ما حطيت الروج من انستازيا حطيت الجلاس اللمعه من انجلوت. الجلاس ده من لاين جينيفر لوبيز. حطيت حاجه بسيطه كده في النص عشان يضيف شاين شويه للشفايف، عشان ما تبقاش بيل قوي بهتانه قوي مع العين. وبكده نكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. يا رب الريفيو يكون عجبكم والميك اب لوك يكون كافي ووافي للباليت. وهسيبكم على الفاينل لوك، واشوفكم المرة الجاية على ألف خير. باي باي.